ماما اش كديري؟ نشوف كجدي عطيتك الفلوس تقاديري جدي شناهي؟ هذا شنو؟ هذه هي القضية اللي قلت لك جيبي. ماني غنحك لك مطيشه، خصني مطيشه هكاك موجودة. قلنا لك جيبي مطيشه صاحبتي، ما تجيبيش هذه. هذه علاش؟ ما فيش ماما اللي يحك مطيشه. ودي تعلمتو العجز والله العظيم. هذا شنو عجز؟ ماني غنعصر لك الليمون، خصو يكون واجد. قولي لي عصرت تعصري الليمون يكون واجد. هذا هو الليمون اللي قلت جيبي، قلت لك جيبي الموندالين. اختي وهذا علاش؟ بغيتي السوق سيري لي انت اختي، انا كنعرفها بيمو كارفور في مرجان. وهذا علاش حرور نديرو لك لفمك باش تعلمي اختي انا ما كتعجبنيش الهريسه، خاصني hot sauce star بنين. هذا شنو قلت لك هذا؟ هذا بنين. اش كيفيد لك فيه؟ شنو هو؟ هذا بحال ما عرفتش كيفاش نشرح لك. الشوربة بحال هكا شنو هو؟ بحال jus هكا كيبقى جايبه الطاولة ما فيك ما طيبين. ما فيا اللي طيب اختي. وحنا اليوم بغيناك ديري لنا كسكسو. ايوا لقيتي قضية كسكسو كسكسي. قلت لك وهذا قلت لك نوضي ديري لنا كيكة الفطور، ديري لنا تخربيقه كيكة. كيكة علاش غنعجن كيكة؟ هذا هو وفي الكيكه. واجد. والله الا حماق، هذا هو الحماق، والله الا حماق. دابا ديري لنا كيكة باكا شاري لنا التخربيق هذا. وهادشي لا طلع ما عندي ما ندير لك. هذا علاش كحل هكا داير؟ دانون هذاك راه c'est du crème chocolat. هادو علاش عاوتاني؟ وشنو الفرق بين هادو وهادو؟ هذاك ليمون وهذاك حليب وشكلاط. بلاص انت تبقاي ديريها الحليب وطيبيه والحالة، يعني هذاك موجود حليب بالشكلاط مخلط. حليب بالشكلاط. نشرب. كاين فين نشرب. لا، يا اختي عجيب الخيب. اول جيل كما بقى. هذا شنو هو؟ نبقى نوجد الفطور cornflakes موجود، نزيد عليا الحليب وصافي. تزيدي الحليب، حول ايامكم خايبة. وهذا شنو هو؟ c'est des champignons. الفقيع ديال الكلاب. non champignons قال لك بحال هكا. الفقيع ديال الكلاب هذا كينوض عندنا في الخلاوات بكري هكاك. شامبينيون. هذا شنو هو؟ ما كانش ما فيش انا اللي بقى يقلي شي حاجة ولا يوجد. هذا شنو هو؟ XL بنين. شنو هاد ال XL عاوتاني؟ c'est un biscuit enrobé au chocolat. هذا شنو؟ فيه مارشميلو. هذا شنو؟ سيريلاك توحشتو. ويلي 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 ويلي. الدريه عندها 24 عام وشحال هي سيريلاك؟ صافي فرشتي نعرف شحال عندي من عندها عام. 24 عام وتصومي سيريلاك. وعجبني تشهيتو. ودي شي بنات اليوم، ولا بنات اليوم. مالي صاحبي اللي بحالك غنمشي للسوق ونتقدى لك الخضرة ونمشي لك لهنا نجيب الزيت والسكر. هادي التقضيه ديال هاد الجيل. هذا شنو هو؟ بحال هكا داير، ياك؟ اوريو. اوريو راه هادشي كتغطسي في الحليب. هذا راه بحال هذاك الفحم اللي كيخدموا. هادشي كيبينوا لك بلاصة ضربي تمام. هادشي كتهزيها كتغطسيها في الحليب وكتعطيك مذاق رائع. هادي راه بحال داك الفحم ديال اللي كيحطوه في الشيشة. وراه الشوكولا. عاود. ماما يا ماما. يا اختي، والو انا هادشي عندي هريو. واش انا دابا عطيتك الفلوس تشري بيه بصله ومطيشه وتشري خضرة تشري لي تشريو، هو يا امك وما تعطي الصرف. الصرف غادي تجبديه. انا راه باقي الكريدي. انا كنقول لك الصرف غادي تجبديه. علاش تخربق هذا؟ شنو هو هذا؟ شنو هو هذا؟ الفايدة في ديك الحلة هذه انا ما عرفتش شنو هي. هذه شنو هي؟ شيبس. شنو هي؟ شيبس. شيبس؟ كيفاش شيبس؟ لقي بنينه. سمحي لي غنولي. ويلي ويلي، هذوك السفنج، هذوك السفنج، هذوك السفنج غتفطري بيه ان شاء الله. هذوك السفنج. وهذا وهذا راه القطعة ديال السكريه مالها؟ ويلي مامي بنين. والله الا القطعة ديال السكريه بالله، هذه هي القطعة ديال السكريه. والله تبنين. وانا بعدا راه ما داكشي اللي بقيت هذا علاش بغيت ما متيش يوجد شي فطور. عاوتاني ما عطيتش عاوتاني. مالي غنحك لك في المطيشه. وانا ما عطيتش. بغيت نسولك، الا بغيت ندير شلاضه كي غندير لها؟ الا بغيت ندير شلاضه كي غندير لها؟ انا حسب غندير les pâtes. les pâtes مالنا les حنا pâtes. في السبيطار. و les pâtes خاصني نطيحو في المطيشه، ما فيش اللي يحط مطيشه، خاصني une sauce tomate موجودة. البرد. واش غندير بالحليب؟ عاوتاني ديال السكريه. ايوا دابا بعدا مازال شتي حليب دابا زوينة، بعدا مازال الحليب بعدا يحمر الوجه. والحليب باش نديرو في cornflakes وسيريلاك. ندير قهيوه. قهيوه شنو قهيوه؟ راه غدير فيه سيريلاك وغدير فيه نسكويك. دابا هاد الحليب باغا ديري فيه نيدو. سيريلاك. ويلي يا عباد الله، الدريه عندها 24 عام وشاريه السيريلاك. الناس يندبوا لتحت وانا ندب الفوق. شي هاد الجيل كحال هذا، والله الا جيل كحال هذا. سيري قالت لك انت اللي حليب كتعرفي بالشوكولاتة. السوق، انت اللي كتعرفي ولا دابا الزيت والسكر. والصرف شحال بقى لك؟ الصرف راه باقي كيتسلك لك ريدي سيري. والله ما نعرفك بالله العالي العظيم، ما تعطيني فلوسي تنوري لك. هذه راه هذا بالنسبة لي انا تخربيق تخربيق. شي تخربيق راه يشري لك قفة ديال الخضرة وشي حاجة اخرى. هذا لاش؟ هذا شنو هذا؟ مال هذا اللون عاطي؟ هذا راه caramel، c'est du caramel ماما. كراميل. شدي السنيده وديريها في ما كيبغيش نتعشى كنبغي. شدي السنيده وديريها في طنجره وكبي عليها الماء وخليها وتولي لك كراميل. هذاك الحليب راه ماشي ديال القهوة حليب، داك الحليب راه ديال نسكويكو. انا بعدا فلوسي غادا تحطيطها ليا. واخا انا ردي جيت شي حاجة عندكم اخوتي، غنصيفط لكم ال RIB ديالي، صيفطوا لي الفلوس راه ما عندي ما نرد ليها. انا عمرني ما نبقى نسخرك، اخر مرة نبقى نسخرك كذب عليك. هذا علاش؟ انا بالنسبة ليا هادشي كلشي زائد. شوفي البنية قداش، هذه بنيه خاتم خشيب شرعي، نديرو خيط ديال العقيق نعلقو في عنقي. هذا شنو؟ هذا هو اللي غيشبعني، هذا هو اللي غادي ناكلو ويشبعني. والله العظيم لا هاد الجيل اللي خاصكم العصا، شي العصا خاصكم. هذا لاش هذا؟ اش غندير به دابا؟ نحطو الفراخ. ماما راه بنين. عندي شي بابا في الدار شتي كتاكل عاجبها، متى تعجبك بالبوقي بالله الحلا. قولي ما بنينش ديال السكيريه بالله. والله ما رضيتي، والله تعجبك، والله تا ديال السكيريه. باسوك وانت. انا اختي هادشي كامل عجبني الحليب وفلوسي غتعطيهم لي، وانا باغا بصله وباغا مطيشه وباغا خيزو. غدير لي فيديو دابا الشينويه، ردي لي دازي، ردي لي فلوسي، ردي لي فلوسي. ما عندي ما نرد لك. خوت غنصيفط لكم ال RIB ديالي، عافاكم تعاونوا معايا قبل ما تجري عليا. شوفي هادشي عندي بعدي مني، انا باغا البصله وباغا مطيشه وباغا بطاطا وباغا خيزو وباغا الشيفلور وباغا الحمص ندير الحريره القصبر معدنوس، باغا شي قصريه ديال الكسكسو تكون تلقميه سخونة، واجي لكم خيط وحول الشتا مابقاش كتصب عندكم. نسكويك تا هو هكا ديري لك نسكويك نلقمو. فين هاد نسكويك؟ والله تنحلو نشوف هاد نسكويك كي داير. هي بغيتي تحل غندير ريال. راه داك هو السر ديالو حيت فيه الحديد. فيه الحديد؟ جاني مع الطوب. يا ماما والله الا مع الطوب بالله. les jeunes غيفهموني والكبار غيعايروني. les jeunes بقيتو كديروا les jeunes تا وليتو jaunistes، ايامكم ولات jaune بالشمس. هذا شنو؟ هذا شنو؟ بحر الطوب، بحر الحولي. بحر الحولي. نقراوك الملافع. اش كاين تصلحي؟ انت شحال تقراي؟ شحال بغيت ما تقراي؟ دابا هذا نخلطوه مع هذا. ايوا خوتي جيو نتغداو مرحبا. شو تجي لك بحال هذا؟ شنو هذا؟ نخلطوه دابا مع هذا وكنكبو عليه، نكبو عليه الحليب ولا ما قايلين لك عارفين معكازين. ها انت اش قايلين؟ قال لك تزيدي عليه، زيد عليه الحليب. هذه فلوسي، طلقي فلوسي، طلقي فلوسي. يلاه طلقي فلوسي، فلوسي لا.